شوكت تصير جبان بالعركه؟ تجبن اذا وياك عيالك. كلكم اقول لكم اذا وياكم عيالك اجبنوا. ما تقدر تكاونوا اهلك وياك، ما تقدر تكاونوا مرتك وياك. اللي ضربت لك واحد وتكاونت خاف تندفع المرة، واللي سويت لك شغله خاف تبكي المرة وتنهضم. لا تكاونون اذا وياكم عيالكم. الشخص اللي كاون وياك تعرفه، بس شوف خلقته، لا تتيهه، جيب عيالك، جيبهم للبيت، لا تخليهم يحسون انت راح تسوي لك شيء. وشيل التليفون قول حجي انهن بفلان مكان، والله اذا مو مربع فلا اخليها تعبر. هذا اللي نقوله. بس وياك عيالك وتكاون وتتعارك وتضرب بوكسات وتندفع مرتك، كفيلك الله ما خليك تلفي يمي، يجوز حتى امد ايدي عليك. عيالك وياك اجبن، انا اقول لك حجي احمد اجبن، لا تكاون. اخذ عيالك للبيت وبعدين سولف. والله يطول عمركم. صحة وسلامة.